كيما نحكي لك شيخ، هو اللي كسر الباب وهرب. الباب ثاني مكسر. مش مكسر يعني، والله غير هو اللي كسروه شيخ. سكر فمك يا اخي، خليناك وحدك في الدار. ايوه ثاني سماك حاطني مهبول يا اخي. معليش، ورا البغل هذاك ورا هاوسي باصيني. حاب نعطيك تهدر مع الضابط نعطيك. روح خطيني يا الخميسي، روح خطيني، مانيش حاب نفزد l'auto تاعي، روح. راني رايح. معليش، هما وين راهي؟ راه يجيبها المبغل هذاك وقعد ثم، يا ربي وما تجيش. الو وين راك تا؟ شيخ انا حطيت امها هذا وين برك، روح نوصل خالتي ونجي. وين حطيت هذا؟ اخي ظل نقول لك كي توصل لامك اطلع معاها الباب الدار. حطيتها في الباب تاع الباطمه. يا اخي انت راسك فيه الحجر، من بعد ونتفاهم معاك. انسفي علينا كل حنش. زعما دز لي خوها الكبير باي يقول لي خليها تبات في العرس، وانا نحشم ونقول له معليش خليها هي. ما على بالهاش بلي انا ما نحشمش. ما تحشمش هي. يا ربي وش قلت، يا ربي وش قلت، شنو قلتي؟ يا ربي والله ما كان قصدي، يا ربي. استناي ابو عصام. هي خاطي يا شيخ، والله خاطي يما هذه. شوفي يا بنت الناس، تيا شكون هذه؟ حكمتك يا العياشي يا الخاين. صبري نفهمك. ما نندب مع من يخوني، مع وحده مدايره كي كمليها. شكون هذه؟ ها هذوك شكون مهبول يا شيخ، انا ولا؟ قول صح، مازلت حاطني مهبول درك. تسمح لي الكلمة هذه مانيش حاب نقولها، بصح والله غير عندك الحق، ماكش مهبول. ايوه سامحني برك. سميح درك نتوما راح تهبلوني والله. شكون انتي وشكون انتي؟ يا خال عياشي ما عرفنيش، يا وانا الزهرة سعد امك لعت انت يا الزهرة. هذه هضرة العجوز صح. نجي ليك انا نعفس لك على فادك يا خنانة في الزرنة، امك ما تعرفهاش. هذه تاع ما صح، مالا هذه خاطية العجوز. شوف يا بالكفارة وتزيد تقول لي العجوز، يا ما نخلي فيك ما نبقي. هذه تاع ما صح. وانا تخلطت لي. نقول لك الخميسية باه نحيو الشك مرة، نقتلو جدهم في زوج. يا وجه الميزيرية، يا فقير، يا خامج، يا موسخ، يا عرة الرجال. اما زيد هذه برك يا مخطوم الشباب. شيخ والله شكيت في هذه ما يشمها. عليها اما من وقتها مسكينة سباتك ولا عيطت عليك. ايه صح، لا كاينة منها. اسكتوا عليا، انا واحدة حصلت في جدها وليتولي في زوجها. ايه لقيتها شيخ، لقيتها. تشوف شوف، ها شوفي سؤال موجه ليك. ها شني هذا؟ شني النداب هذا؟ وانتي شني هذا؟ Chargeur. شكون اللي ما يعرفش ال chargeur؟ خاطية هي. شيخ واش كاين هذا؟